سبيل الدموع سبيل مريح، تنهدى يا صاحي كي تستريح. السلام عليكم. اليوم راح نبداو سلسلة حلويات العيد، راح نبداوها بالبنيون. راح نحتاجو فيه هذه المكونات. عندنا مزيج بين الزبدة والعسل، عندنا كيلة تاع كاوكاو، وعندنا شوكولا للطلي، وعندنا وحدة شامية، وعندنا الكاكاو زوج ملاعق، والكاطو. هذا الكاطو نرحيوه كما راكم تشوفوه هنا. المكونات يعني كل واحد واش حيدير، عينك ميزانك. هنا درت انايا هذاك الباط تاع الكاطو، زدت معاه كيلة تاع كاوكاو مقلي ومحمص، وزدت معاه هنايا باطة شامية، وزدت معاه زوج ملاعق تاع نيوتيلا، ماشي نيوتيلا، شوكولا للطلي وخلاص. درت زوج ملاعق هنايا. ومن بعد هذاك المزيج بين الزبدة والعسل، هذاك المزيج بين الزبدة والعسل هنايا نكونوا دفيناهم شوية، ونبداو نلمو الخليط تاعنا، نعجنوه هكا، نلموه كامل حتى يدخل في بعض وتولي عجينه متماسكة هكا كيما راكم تشوفوا. نعجن حتى تولي عجينه كيما نشوفوها بيدينا هكا، est-ce que نقدروا نكوروها ولا لا. هكا هاي تتكور معانا كيما راكم تشوفوا. هنايا نبدا ندير des boules صغار هكا، des boules صغار هكا حتى نكمل كامل الكمية. بعد ما نكمل كامل الكمية كيما راكم تشوفوا دار لي كمية مليحة. نجيب لهنايا الشوكولا، راح نخدم بداده هذه البيضة، نحطها غير في ال micro-ondes برك، ما نزيد لها والو. انا راح نزيد لها شوية تاع كاوكاو عفوا، باش تجيني هكا من الفوق، تجيني كيما الفيريرو روشي. المهم نبدا نقلاسي فيهم هكا بالحبه. نقلاسي الاولى نحطها ونزيد الثاني. وهنا التزيين كل واحد والتزيين تاعو اختياري. انا هنا التزيين تاعي حبيته تزيين بسيط برك، راح ندير له اوراق ذهبية، راح ندير له هكا الاوراق الذهبية. هنا ديروها له كيما نقولوا، كيما تديروها بعد تحطوها، parce que تشيح الشوكولا هذيك تخليوها خضرة بعد وتحطوا فوق منها الاوراق الذهبية. ونكمل كامل الكمية، نقلاسيها وندير لها الاوراق الذهبية، نحطها في الكيسات، وراح يكون الشكل تاعها النهائي هكا. نكمل، هذا هو الشكل النهائي تاع البنيون تاعي تاع نهار اليوم. نتمنى ان شاء الله الوصفة تاع اليوم تنال اعجابكم وتجربوها في هذا العيد. ما تنساوش تخليوا لي j'aime و commentaire. وراح هنايا راح نقسم لكم الحبة وتشوفوها من داخل كيفاش جات معسله. شوف بابا. سبيل الدموع سبيل مريح، تنهدى يا صاحي كي تستريح.